mein Befehl zu widersetzen. So weit ist es also gekommen. Der Militär hat mich belogen. Jeder hat mich belogen, sogar die SS. Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge. في شخصيات بالتاريخ بتخوف لمجرد ذكر اسمها، بس شو إذا قلت لك إنه في رجل بحكيه بإشارات إيده بصوته العالي جر وراه شعب كامل لحرب مدمرة؟ هتلر مو بس دكتاتور، هالاسم لحاله كفيل يخلي العالم يرجف. بس السؤال، كيف صار هيك؟ كيف تحول من رسام فاشل لوحش صنع أكبر كارثة بالتاريخ الحديث؟ خلونا نفتح صفحات ما بينحكى عنها ونشوف الوش الثاني لهتلر. انخلق أدولف هتلر بيوم 2 نيسان 1889 بضيعة صغيرة بإقليم النمسا العليا على الحدود مع ألمانيا. هتلر كان رابع واحد من 6 أخوة. أبوه كان موظف بالجمارك اسمه ألويس هتلر، وأمه اسمها كلارا هتلر، وكانت من عائلة فلاحين، وكانت الزوجة الثالثة لأبوه. بعد ما تقاعد أبوه من شغله بالجمارك، عاش هتلر أغلب طفولته بمدينة لينز يلي هي عاصمة النمسا العليا، وظلت المدينة المفضلة لقلبه طول عمره، وحتى كان يتمنى يندفن فيها. دخل هتلر المدرسة الابتدائية بمدينة لينز، وبهالمرحلة كان شاطر ومتفوق، بس لما دخل على المرحلة الثانوية تراجع مستواه، وهذا الشيء زعل أبوه يلي كان بده إياه يصير موظف حكومي مثله. أبوه ألويس هتلر توفى سنة 1903، بس ترك وراه معاش ومدخرات كفت العيلة. بعد ما توفت أمه سنة 1907 راح هتلر على فيينا بعد ما خلص المدرسة الثانوية، وحاول يحقق حلمه ويصير رسام عكس رغبة أبوه، وقدم على كلية الفنون الجميلة بس ما نجح، ورجع حاول كمان مرة وما زبطت معه. هتلر ما كان يحب الوظائف الحكومية التقليدية، وكان يقول عن حاله: مع إني كنت صغير بس كنت فكر بالمستقبل، وما لقيت ولا مهنة شدتني، وما خطر لي ولا مرة إني أمشي على طريق أبي، لأن الشغل الحكومي كان بالنسبة إلي مثل الحبل يلي بيشد الواحد لتحت. وببداية حياته اضطر يشتغل شغلات بسيطة حتى يقدر يعيش، بس كان دائما عنده طموح يوصل لمكان عالي. ولما قامت الحرب العالمية الأولى اتطوع بالجيش الألماني وشارك بالحرب وانصاب، وأخذ ميداليتين على شجاعته. وبعد سنين مليانة شغل وطموح صار مستشار ألمانيا سنة 1933، يعني مثل رئيس الوزراء. وبالسنة اللي بعدها، وبعد ما مات الرئيس الألماني هندنبورغ، مسك كل السلطة بإيده وصار يحكم لحاله، وسمى حاله زعيم ألمانيا ومستشارها. سنة 1913 انتقل هتلر على ميونخ وانفحص مشان الخدمة العسكرية بالنمسا بشباط 1914، وقالوا أنه مو لائق لأنه كان ضعيف ونحيف. بس لما قامت الحرب العالمية الأولى ب 28 تموز 1914 طلب من الملك البافاري لويس الثالث يسمح له يخدم، ووافقوا على طلبه. وبعد حوالي شهرين تدريب، وبأكتوبر 1914 انضم هتلر لفوج المشاة الاحتياطي البافاري السادس عشر يلي كان يحارب ببلجيكا وفرنسا. هتلر كان يشتغل كرسول بين الجيوش على الجبهة الغربية، وهي من أخطر الشغلات بالحرب، وشارك بعدة معارك كبيرة مثل يبريس الأولى والسوم وآراس وباسكين دايلي. وبأكتوبر 1916 انصاب برجله وهو بمعركة السوم، وبعد سنتين انعمى مؤقتا لما انضربوا بهجوم بغاز الخردل. وتقديرا لبطولته أخذ وسام الصليب الحديدي من الدرجة الثانية سنة 1914، ومن الدرجة الأولى سنة 1918. أيام الحرب العالمية الأولى كان هتلر جندي، وشاف بعينه كيف خسروا الألمان الحرب، وكيف اضطروا يوقعوا على اتفاقيات مهينة، وهالشي كان له تأثير كبير بتكوينه الفكري ونظرته للعالم. هتلر مع أنه نمساوي كان بيعتبر حاله ألماني، ولما عاش بفيينا بلش يكره غير الألمان لأنه شاف حاله جزء من الأمة الألمانية، وكان يستهزئ من الحكومة النمساوية لأنه كانت بتعترف ب8 لغات رسمية، وكان مؤمن أنه ما في حكومة بتقدر تضل ماسك الحكم إذا حاولت تعامل كل الأعراق نفس المعاملة. ومن أفكاره الرئيسية أنه ما في مساواة بين الأعراق ولا الشعوب ولا حتى بين الأفراد، واعتبر هالشي جزء من نظام طبيعي ما بيتغير. وكان يمجد العرق الآري ويشوفه هو العنصر المبدع بالبشرية. بحسب هتلر الوحدة الأساسية للبشر هي الفولك، يعني الشعب، وكان شايف أنه الشعب الألماني هو الأعظم، وكان بيعتقد أنه الدولة لازم تخدم هالفولك، وهالمهمة برأيه خانتها جمهورية فايمار. أفكاره كانت مبنية على الشوفينية يلي بتقوم على النقاء العرقي، فكان يقسم الناس لقسمين:
بناة الحضارة ومخربيها. وكان يشوف الآريين هن بناة الحضارة وأصحاب العلم والفن والأدب والصناعة، وكان خايف أنه ينخلط هالعرق مع غيره وينفقد تميزه. أعلن قانون المواطنة بالرايخ، وهو قانون لحماية الدم والشرف الألماني، وكمان قانون العلم. وبهالقرارات يلي وافق عليها الرايخستاغ بالتزكية صار اليهود محرومين من الجنسية الألمانية، وانمنعوا من الزواج أو العلاقة مع الألمان، وكمان ما عاد فيهم يرفعوا العلم الألماني أو يلبسوا ألوان يلي صار رمزها الصليب المعقوف. أكبر عدو للنازية برأي هتلر ما كانت الديمقراطية الألمانية، لأنه كانت أصلاً عم تنهار، بل كانت الماركسية، لأنها بتآمن بالأممية والصراع الطبقي. وبعيداً عن الماركسية، كان شايف أنه أكبر عدو إله هو اليهودي، يلي كان بالنسبة له رمز الشر المطلق. بعد ما خلصت الحرب راح هتلر يشتغل بالسياسة بميونخ، وانضم مثل كتير من الجنود لحزب صغير اسمه حزب العمال الألمان بشهر أيلول 1919. وبعد سنة صار مسؤول عن دعاية الحزب، وغيروا اسمه للحزب النازي. استغل هتلر قدراته بالتنظيم ليطور الحزب، وبلش ينشر أفكاره، ورفع شعارات تدعو لوحدة الألمان بأم وحدة، وكون جيش خاص اسماه جنود العاصفة. بتشرين الثاني 1923 حاول يعمل انقلاب بس فشل، وانسجن 5 سنين بتهمة الخيانة، بس قضى منهم 9 شهور بس بقلعة لاندسبيرغ. وخلال هالفترة كتب أول جزء من كتاب كفاحي يلي حكى فيه عن سيرته وأفكار الحزب، وكمل الكتاب سنة 1927. بعد ما طلع من السجن انمنع من إلقاء الخطب ببافاريا، وبعدين تمدد المنع لباقي الولايات الألمانية، وظل هيك لحد سنة 1928. رجع يلمع اسمه بعد ما حقق الحزب النازي نتائج منيحة بانتخابات 1928، ورجعوا الناس ينضموا للحزب، خصوصي بعد الأزمة الاقتصادية العالمية، وكان هتلر عم يستغل الوضع ويوصل رسائله للناس. وبسنة 1929 لما صار الكساد الكبير زادت الفوضى السياسية بألمانيا، وتحالف هتلر مع السياسي القومي ألفريد هوغننبرغ ليعارضوا خطة يونغ يلي بتجبر ألمانيا تدفع تعويضات مهولة للحلفاء، وهتلر كان ضد هالشي تماما. وصار الحزب يتلقى دعم مالي من الصناعيين، وهالشي ساعد ويثبت الحزب ويزيد تأثيره خصوصي بين الطبقة الوسطى والفقراء والعاطلين عن العمل. وبانتخابات أيلول 1930 حصل حزب هتلر على أكثر من 18% من الأصوات، بعد ما كانوا 2.6% بس بسنة 1928. وبيوم 13 كانون الثاني 1933 عينوا الرئيس هندنبورغ مستشار لألمانيا، وبسرعة أسس هتلر حكم ديكتاتوري وبلش يقضي على خصومه، وحضر الصحافة المعارضة وكمان النقابات العالمية وكل الأحزاب يلي كانت ضده. ولما اجت انتخابات 5 آذار 1933 حصل الحزب النازي على 43.9% من الأصوات، وبعدها بيومين أقروا قانون التمكين يلي عطى هتلر سلطات مطلقة. بتشرين الأول 1933 انسحب هتلر من مؤتمر نزع السلاح ومن عصبة الأمم، وبعدها بشهر كانون الثاني 1934 وقع معاهدة عدم اعتداء مع بولندا. النقلة الكبيرة صارت بآب 1934 لما مات الرئيس هندنبورغ، فقرر قادة الجيش يدمجوا منصب الرئيس والمستشار، وصارت القيادة العليا بإيد هتلر، وكل الضباط والجنود صاروا يقسموا يمين الولاء لشخصه. ومن وقتها صار هتلر يحكم كل ألمانيا، وسمى حاله زعيم ألمانيا ومستشارها، وفترته سموها الرايخ الثالث. وبتشرين الثاني سنة 1937 اجتمع هتلر بقادته العسكريين وقال لهم خططه للغزو، وبلش بالنمسا وتشيكوسلوفاكيا. وبكانون الثاني سنة 1938 تخلص من كل حدا ما كان مخلص إله تماما، وشكر موسوليني على دعمه. وبأقل من 3 سنين على وجوده بالحكم بلش غزواته، أول شيء منطقة الراين، وبعدين النمسا، وبعدين تشيكوسلوفاكيا وبلاد كتيرة بأوروبا، وشكل محور مع اليابان وإيطاليا ضد فرنسا وبريطانيا وأمريكا والاتحاد السوفيتي. وهدفه كان يحط أساس لنظام جديد بأوروبا من سنة 1933 لل 1939 ويطرد اليهود من الرايخ. وب 1941 تغيرت السياسة من الطرد للإبادة. لما غزا بولندا ب 1939 الحلفاء أعلنوا الحرب عليه، وخلالها احتل مناطق شاسعة من أوروبا وسيطر على قسم كبير من الاتحاد السوفيتي، وقتل تقريباً 3 ملايين روسي قبل ما السوفييت يسحقوا جيشه بمعركة ستالينغراد الطويلة.
هالهزيمة كانت نقطة تحول كبيرة بالحرب، وبعدها خسر بمعركة العلمين بمصر ب 1942، وبلش الجيش الألماني يتراجع لينسحب لألمانيا، وانمسك موسوليني بتموز 1943 وانعدم بنيسان 1945. فضاعات حكمه ما كانت بس بالحرب، بل فتح معسكرات لاحتجاز السجناء والمعارضين، وعمل إبادة جماعية لليهود بالهولوكوست يلي مات فيها عدد كبير من اليهود. صارت أكثر من محاولة لاغتيال هتلر ب 1943 و 1944، وأقرب وحدة للنجاح كانت ب 20 تموز 1944 وقت فجر العقيد كلاوس فون قنبلة باجتماع بمقر هتلر شرق روسيا. بس هتلر وقتها طلع بإصابات بسيطة وانعدم معظم المشاركين بالمحاولة. وبنص ليلة 28-29 نيسان 1945 تزوج هتلر من عشيقته إيفا براون، وبعدها مباشرة أملى وصيته السياسية، وعين كارل دونيتز رئيس للدولة وجوزيف جوبلز مستشار. وب30 نيسان 1945 ودع جوبلز وكم شخص من المقربين ورجع لجناحه وانتحر بطلق ناري، ومرته أخذت سم حسب تعليماته وانحرقت جثثهم. Heil euch